دار مغربيه ملي كتدخل لها كتعرفها دار مغربيه. يعني نسبح داخل الصناعة التقليدية شئنا أم أبينا، واخا تقول أنا ما عنديش مع داكشي الصناعة التقليدية، ولكن راك أنت غارق في الصناعة التقليدية. غير باش توصل واحد الطبق لفوق المائدة كتخدم واحد المجموعة ديال الحرفيين باش نحاولوا نحطوا داك الطبق كما ينبغي. طبق يقدر يكون من نحاس، يقدر يكون من الفخار، يقدر يكون من مواد أخرى. والمغاربة تعاملوا مع الطين منذ مئات ومئات السنين قبل ما يظهروا القرطاجنيين أو الفينيقيين أو من أتى بعدهم. كان المغاربة الأوائل السكان الأصليون في البحوث الأركيولوجية نجد عندهم صحون من خزاف، خوابي من خزاف. البشرية تحتاج إلى أشياء وتحاول قدر المستطاع باش تلبي الرغبة ديالها في الحاجة اللي هي محتاجة ليها. ما كانوش الأواني اللي كانوا دابا، دونك ارتأوا بأنه خصهم وعاء فاش غادي يطيبوا وصنعوه من الفخار. الطاجين كان وعاء الساعة. هذاك الشكل الخرطومي ديال الطاجين كيخلي واحد المسافه في قلب الطاجين فين تكون واحد الحراره كافيه باش يكون عندنا بحال الفران، كيحافظ حتى على الرطوبه ديك القطع اللي موجوده في الطاجين. لان شنو اللي كيخلي الماده ملي كطيب تجي بنينه ومزيانه هي انها كتبقى محافظه على العناصر ديالها، كتبقى محتفظه بالرطوبه ديالها وكتجي ميهه ما كتنشفش. الطاجين مسألة اللي هي صحية ومسألة اللي هي طبيعية، منكم وإليكم، من الأرض وإليكم. سبحان الله دوك الناس داك الوقت كيفاش بدعوا صنعوا بديك الطريقه، رغم زعما ما ربما انا كنشوف ما كانش لا سيونس بيان ديفلوبي في داك الوقت، مي تبارك الله عليهم ايزون في دي شوز باغ اتونسيون. فالمغاربة معروفين بتعاملهم مع الطين أكثر من تعاملهم مع المعادن. حتى الصينية كلمة مستوردة من الصين، حتى الجنوي مستورد من جنوة من إيطاليا.
الصناعات المعدنية هي قديمة جدا. لماذا؟ لأنها مرتبطة بصناعة السلاح، يعني مع تمكن الحضارة في المغرب وترسخ ثقافة التواصل مع الأجانب إلى آخره، بدأت كتظهر صناعات للمغرب ابتداء من القرن الثامن عشر ثم التاسع عشر. تطورت الصناعات المعدنية بشكل كبير. ولاو المغاربة يمكن يصدروا، وخاصة في فاس ومراكش بالنسبة للأواني المنزلية، وعندهم أحياء ديال الصمارين. الطبخ المغربي الأصيل لا يطهى في الكوكوت، في الطنجرة ديال النحاس ولا في قدرة ديال التراب. يعني هاد المعدات هي اللي كتجعل داك الطبخ كيحافظ على البنيه ديالو الاصليه، والخضار كيبقاو عندهم النكهه ديالهم، المذاق ديالهم. ولا جينيراسيون غير ديال الستينات للسبعينات ما كانتش كتبغي تاكل الطياب ديال الكوكوت، كيسميوها المسعوره. كيقول لك ما ناكلوش الطياب المسعوره. انا كنعقل شحيلو المعلمات كيتجمعوا، عندهم البنات كتكون مرة كبيره في يد الحرفه وكيتجمعوا عندها بنيسه الدرب وكتجلس تعلمهم. فن المائده كيبان معاه بزاف د الحرف اخرى وبزاف د الصناعات اخرين مزيونين. هو زواق الطبله، زواق الطبله ضروري كيكون، خصوصا ملي كتكون باقا العروسه عروسه. الطبله ديالها كيكون مطلوق عليها واحد المانطيل معروف، عندنا الطرز ديالو كيتعدل غير في تيتوان، كنقولوا له التعجيره. التعجيره هو واحد الطرز حيوي كيعطي التفاؤل والفرحه، يعني ديك المشاعر اللي كتكون عند العروسه فيه بزاف ديال الالوان. الصناعة التقليدية بطبيعة الحال تخضع لسنة التطور. الأشياء التي لا تتطور تندثر. كاين بعض الحرف اللي ما بقاش تيزاولها المجتمع فاندثرت نهائيا، ما عندنا ما عندك ما دير ليها، بقات في كتب التاريخ. مجموعة الحرف اللي تفقدت، العدد الأفران في الأحياء تقريبا كلها بدات كتسد، لأن الناس ولات كتشي الخبز واجد وماشي غير فرن سد، هو واحد الشريك أساسي في التراث فقدناه. الانتاج ديالهم قل لان دخل الانوكس، دخلت الميكرووند، دخل المكننه شويش اداه هاد الصناع هادو، وبدينا كنفقدوا الحرفه ديالهم وزين الصنعه ديالهم اللي كان كيزين حتى هو الدار المغربيه. السلام عليكم. أنا دريس النحايسي، مواليد 68. هذه مقلة ديال النحاس.
كنمشيو لعند مول النحاس اللي كيبيع لنا النحاس، كناخذوا الطوله وكنفصلوها وكناخذوا العبار اللي بغينا حنايا وكندخلوها للعافيه وكنخدموها بالعافيه باش كتعطينا هذا الشكل هذا. كنغرقوها بالميجم ديال العود، كنغرقوها بالعافيه بالميجم حتى كيوقف لنا هذا الحيط هذا. هذه صنعه يعني قديمه، يعني ورثناها للجدود ديالنا. تعبنا باش تعلمنا. دابا هادي انا راه 44 عام عندي في هذه الحرفه والحمد لله عليها. حنا كنطلبوا الله يعني باش هذه الصنعه ما تضيعش، بالاخص هذه الصنعه ديال تنحيسيت، يعني حنا بينا قلالين. النحاس صحي في الطياب ديالو، عليه اقبال الحمد لله. بحال دابا الطنجرات هادو راه مولاهم واحد السيده مصوبوها من الكوزينه. هذا سويري ديال الطناجر، يعني هذا ملي كتشوفوا كتلقى هذا السيري هذا يعني احسن من السيري ديال مانيو ولا ديال اينوكس. كيبقى هذا النحاس هذا من جد لجد، يعني كيبقى تراثي. الانسان كيطيب فيه حتى كيعيا ما عمرها تفسد، حتى ملي كيضرب بها واحد العام ولا عامين كيملك له يعاود يجيبها ويصوبها وترجع كما خداها جديده. انا ملي دخلت للصنعه في 75 ولا 76 لقيت معلمي كيخدم هذه عندها تاريخ. هذه الطنجره ديال التريتور، هذه كتهز الدجاج تقريبا شي 50 طير ديال الدجاج ولا جوج الحواله كيخدموها لي تريتور. هذه دابا التريتوره قطريه كيخدموا هذه في الوزن ديالها شي 36 كيلو. كتخدم ضرب حتى 50 عام كتضرب الا كانت في الحياه الانسان راه كتخدم عنده. هذه يعني عندها واحد التاريخ. الصناعة التقليدية المغربية من المميزات ديالها أنها تحافظ على التراث، تحافظ على التقاليد، تحافظ على الأعراف، تحافظ على العادات، وهي مكون أساسي من المكونات ديال الحضارة ديالتنا، وهي رمز من الرموز، يعني من الرموز المادية ولا مادية. ملي تتكون قلب دار راك قلب الصناعة التقليدية، راك قلب التاريخ، لأن الصناعة التقليدية هي تاريخ المغرب، هي أركيولوجيا المغرب. إلا بغيتي تبحث في تاريخ المغرب يعني يكفيك أن تنظر إلى صناعته التقليدية. كاين عندنا الطياب وكاين عندنا الطبخ. الطياب هو كل طبخ أضيف له طيب، والطيب هو التابل. الحكمة في الطياب المغربي هو كيفية وضع التوابل.